رايك في المسيرة ديال فلسطين؟ المسيرة الفلسطينية كانت سلمية، وكنتمنى انها تعاود، déjà تبقى تعاود باش نحرروا فلسطين. شكرا. المسيرة الفلسطينية كانت مزيان مع الناس اللي قاوموا، داروا جهد كبير. ان شاء الله نحاولوا نزيدوا قدام نحرروا فلسطين. السلام عليكم. بمناسبة اليوم العالمي للأم، نظم الشعب المغربي واحد المسيرة تضامنية مع الشعب الفلسطيني، المسيرة اللي كانت ناجحة 100% واللي جا فيها استجاب فيها الشعب المغربي بكل الأطياف ديالو، نساء ورجال، أطفال، شيوخ، وجميع الأحزاب السياسية، كاع الشعب المغربي كله كافة عبر عن التضامن ديالو مع هذا الشعب الأعزل. وكنتمناو من الله انها تكون بادره للشعوب الاخرى ويكون واحد الحل نقدروا نحرروا فيه فلسطين ونحرروا هذا الشعب اللي تيعاني وتيآسي بزاف، وحنا معاه قلبا وقالبا. رايك في المسيرة وانت ضيف عندنا في الوطن، انت من غزة، راي ديالك في المسيرة ديال اليوم؟ صراحة واعرة مثل ما بتقول بالمغرب. شكرا. الله يخليك. الله يجزيك. وان شاء الله في ميزان حسنات. شكرا شكرا شكرا.